السلام عليكم الخوت. نكملو دابا البارتي 4 التالية. هادي اخر بارتي بالنسبه للناس اللي يلاه التحقوا بينا. ديجا كاينه البارتي 1 2 3 فيها لي كيسيون اللي دازو. دونك على بركه الله بقينا هنايا في باج 32 situation d'évaluation numéro 3 qui concerne l'autonomie en énergie du robot, يعني l'autonomie de l'énergie ديال الروبو. دونك باج numéro 1 قالك à partir des documents ressources 6 و 7 et sur le document réponse 6, quelle est en fonction de L la distance totale appelée dm parcourue par la masse mobile en translation pendant un cycle de fonctionnement du robot. ها هو هكذا عطاونا document réponse. هنايا في document ressources تيشرحوا لنا قالك on appelle un cycle de fonctionnement du robot une descente plus une montée plus un pivotement de 90 degrés plus transmission de données plus un retour de 90 degrés. كيفاش معناتها خاص الروبو يهبط عاوتاني يطلع وخاصو يدور الجناح ديالو ب90 درجة يترانسميتي لي دوني للساتيليت، من بعد عاوتاني يعاود يدور الجناح ديالو 90 درجة يهبطو لتحت. دونك وهنايا تيشرحوا لنا يعني ها هي البينيون 4 نورمالمون فاش كديبلاصا تقدر ديبلاصا لهاد الجهه تقدر ديبلاصا لهاد الجهه. دونك الا كانت في البوزيسيون 0 شنو معناتها البوزيسيون 0 ديال البينيون 4؟ c'est la position de la masse mobile en translation qui permet de garder le robot en position stable. يعني هنايا كيكون لو روبو en position stable، يعني ما طالع ما هابط، ما كيديرش المونطي وما كيديرش الديسونط. Donc la position 1 ديال البينيون 4 شنو معناتها؟ c'est la position extrême de la masse mobile en translation qui permet d'incliner le robot vers le bas pour permettre sa plongée. Donc le 1 باش يدير البلونجي، الا زيدنا هادي لهنايا الروبو غادي يبلونجي. عاوتاني البوزيسيون 2 c'est la position extrême de la masse mobile en translation qui permet d'incliner le robot vers le haut pour permettre sa remontée. Donc الا زيدنا هاد البيون لهنا وكان الروبو لتحت في الماء غادي يطلع. دونك دابا حنايا باش نديرو هاد السيكل دو فونكسيونمون خصنا اون ديسونط. باش نديرو اون ديسونط دونك غادي يكون نورمالمون الروبو اون سيرفاس، غادي تكون البينيون هنايا وغادي يعني باش نديرو هاد لابطا هادي هكا شنو خصنا نديرو؟ اول حاجه خصنا اون ديسونط، يعني البينيون خصنا ديبلاصا لهنايا با ال سور 2. من بعد ها هي هبطات غيبقى هابط حتى يوصل 1000. دونك اون فوا يوصل 1000 شنو خصنا نرجعوه اون بوزيسيون ديكيليبر، يعني ان خاصو يرجع البينيون خاصها ترجع من هنا. هادي هي ليطاب الثانيه، ترجع من هنايا لهنايا للوسط. دابا ها هو اون ايكيليبر شنو خصو دابا يطلع بحالاتو. دونك باش يطلع بحالاتو خاص لاغو تجي لهنايا. دونك هي هادي 3 خاص يعني البينيون تمشي للبوزيسيون 2. ها هي غتبقى عاوتاني طالعه توصل للسيرفاس. اون فوا توصل للسيرفاس خصو عاوتاني يرجع لهنايا بالحرا يرجع لليكيليبر ديالو، وهكذا غيكون سال السيكل بالنسبه لهاد لو سيستيم بينيون. بالنسبه للروتور ديال 90 درجه و 90 درجه عاوتاني هذاك كاين سيستيم واحد اخر ما هضرناش عليه، حنا هضرنا على غير هاد البينيون هادي. دونك شحال لا ديستانس اللي تتمشي البينيون هي هادي، غادي نخليو هادو ها هي ليطاب الاولى الثانيه الثالثه الرابعه، وكل ايطاب فيها ال سور 2. دونك ديستانس اللي طالبين منا هي ال سور 2 الاولى، ال سور 2 الثانيه الثالثه الرابعه. دونك كتساوي 2 ال دي ام اتيغال 2 ال. يعني بور باركورير واحد لو سيكل خاص البينيون تمشي 2 ال متر عاد بالحرا لو روبو كيكمل السيكل ديالو. Donc ندوزو الكيسيون 21 قالك calcul de la vitesse linéaire VMT en mètres secondes de la masse mobile en translation. قالك garder 3 chiffres après la virgule، يعني 3 ديال الارقام بعد الفاصله. هكذا عندنا يعني الدوكيمون ريبونس. دونك ها انت عندنا هذا هو لو سيستيم بينيون كريمايير. دونك هذه هي اف. الى عقلتو راه ديجا حسبنا اوميغا 4 ديال هذه، وعندنا الريون
دونك عندنا واحد لا غولاسيون شنو هي كتقولنا في تيغال ار اوميغا هي اللي غادي نطبقو. دونك d'après la question 18 عندنا اوميغا 4 كتساوي 2.37 راديون بار سكوند. دونك on pourra écrire شنو نقدروا نكتبو في تيغال ار اوميغا. دونك هذه هي الفي اللي كنقلبوا عليها. ار 4 ديجا حسبناه منين جبدناه من زد والام ديال البينيون 4. دونك هو ام زد 4 sur 2 فوا اوميغا 4. دونك نعوضوا هنايا كل حاجه بالقيمه ديالها. 0.8 ضربناه في 10 موان 3 بالحرا نحترموا لي زونيتي حيتاش 0.8 راه عندنا بالمليمتر. هاد الام الموديل نورمالمون كيكون بالمليمتر. دونك 0.8 مليمتر ضربناه في 10 ناقص 3 بالحرا نحولوا للمتر. زد خلاص راه غير نومبر ما عنده حتى شي يونيتي، وهذه حطيناها بغاديون بار سكوند باش تخرج لنا لا فيتاس بالمتر بار سكوند ديريكتومون. يعني خدمنا في الاس اي خص تخرج لنا يونيتي في الاس اي. دونك لقينا بان في ام تي كيساوي 0.017 متر بار سكوند. Deux autres questions اللي من بعد قال calculer alors la durée de tm en secondes nécessaire pour déplacer la masse mobile en translation de la distance dm à la vitesse 20 mt. قال لك prendre dm كتساوي 20 سنتيمتر ياك و 20 mt كيساوي 0.017. هذه heureusement هي اللي كنا دابا يلاه لقينا. دونك داكشي اللي درنا راه صحيح. دابا هنايا غادي نابليكيو واحد الفورمول اللي يعني بسيطه. عندنا لا فيتاس كتساوي ديستانس على لو طون. دونك لا دوري تي ام ولا لو طون تي ام تيغال لا ديستانس على الفيتاس. بحال تكون عندنا هنايا متر، يعني الا مشينا نشوفو بالنسبه للوحدات عندنا هنايا المتر مقسوم على المتر با سكوند. دونك المتر كيمشي مع المتر والسكوند كتطلع للفوق كيبقى لنا لو طون بالسكوند. دونك اتونسيون يوزينيتي خاص هذا يكون بالمتر. ها هو عطانا الدي ام وعطانا بالسنتيم، غنحولوه للمتر اللي هو 0.2 متر وهذه متر بار سكوند. دونك غنحسبو لقاو تي ام تيغال 11.76 سكوند. Deux autres questions اللي من بعد قال calculer la puissance PA1 en watts absorbée par le moteur M1 sachant que P4 est égal 0.6. دونك هذه بحال داك السؤال اللي جاوبنا عليه في البارتي 3. دونك ها هو عطاونا P4 حنا حسبنا لقينا 0.57 وهما عطاونا P4 كتساوي 0.6 واط. دونك ديك 0.57 اللي حسبنا راه صحيحه. دونك شنو هما لي زيتاب اللي غادي ندوزو باش نطلعو من P4 حتى للموتور؟ هما هادو. دونك حنا عندنا P4 كاين هنايا، دونك خصنا ندوزو من الروندمون الاول الروندمون الثاني الروندمون الثالث ودابا كاين حتى الروندمون ديال الموتور. الروندمون ديال الموتور N1. دونك ها هما لي روندمون خصنا ناخدو ايتا 1 ايتا 2 ايتا 3 اي ايتا 4. دونك هادو كاملين خصنا ناخدهم بالحال نعرفو شحال كي ابسوربيو الموتور. قبيله كنا وقفنا غير حد هنايا حيتاش هذيك سي لا بويسونس ميكانيك هي اللي عطاونا 2 واط وقفنا حد هنا، ولكن دابا حنا رانا طالعين حتى للفوق حيت قال لك لا بويسونس ابسوربي يعني شحال ديال الضو كياكلنا ماشي شحال ديال البويسونس ميكانيك كيعطينا. كما شفنا بان ام 1 كونفيرتي لينيرجي الكتريك اون انرجي ميكانيك، يعني ان كيشد واحد كيابسوربي واحد لينيرجي الكتريك اللي هي بي 1 وكيعطينا واحد لينيرجي ميكانيك بي ام 1 مثلا نسميوها اللي كتكون انفيريور لبي 1. دونك بي 1 قلنا يعني هي البي 4 وندوزو على ريدكتور يعني الروند السيستم الاول اللي هو بينيون كريمايير. السيستم الثاني ليطاج ديال الام 2. هنايا السيستم الثالث هو لي تراين بسكويدال. من بعد كاين لو موتور غنعوضو 0.6 مقسوم على لي روندمون غتعطينا بان بي 1 تيغال 1.39 واط. دونك قال لك on déduire l'énergie électrique EM1 en wattheure consommée par le moteur M1 pendant un cycle de fonctionnement du robot. قال لك garder 4 chiffres après la virgule يعني 4 الارقام الفاصله. دونك هي هذه عندنا العلاقه ما بين الانرجي والبويسونس هي الوات اور يعني البويسونس مضروب في لو طون. دونك EM1 كيساوي PA1 fois
التأم. هاد التأم فايتنا حسبناه نعوضو به ديريكتومون، غير هو اتونسيون يعني دابا انت كتحسب الام1 كتحسبها بالوات اور، ولكن انت عندك التأم بالسكوند، دونك هاديك السكوند خصك تحولها للأور، دونك كتقسم على 3600 غتعطينا بأن ام1 كتساوي 0.0045 وات اور. دونك وبيان سور هاد التأم راه هو لو طون لي نيسيسير لواحد السيكل واحد، حيت راه قالوا لنا كونسومي بوندون ان سيكل دو فونكسيونمون، داكشي علاش خدينا التأم جوست بوغ ان سيكل دو فونكسيونمون. دونك ناخدو بوز ونكملو. بقينا هنايا في الباج 38 نكملو. étude de quelques solutions utilisées dans le circuit hydraulique pour faire circuler l'huile entre les réservoirs R1 et R2. Donc question 25, l'électrovin E20 utilisé par le constructeur du robot dans le circuit hydraulique peut être remplacé par l'un des distributeurs représentés sur le document ressource 7. قال لك هاد الالكتروفان اللي كيدوزنا من R1 ل R2 نقدروا نرومبلاسيوه بشي ديستريبيوتور، وعطاونا دي ديستريبيوتور في الدوكيمون ressource 7. قال لك lequel de ces distributeurs est convenable répondre en indiquant son numéro et sa désignation complète. دونك هاكا عطاونا باش نجاوبو، وفي الدوكيمون ressource 7 كاين هاد لي 3 ديستريبيوتور. هذا شنو هو الفرق بيناتهم باش نقدروا نختاروا هذا ولا هذا؟ بالنسبه لي فلاش بحال نفس لي فلاش كاملين بهم ثلاثه عندهم نفس لي فلاش، حيتاش الماء حنايا كنحتاجو الزيت يدوز من هنا ويدوز ويمشي للاخرى. فاش كيختلفوا في الكوموند، هذا كوموند مانيوال، هذا كوموند الكتريك، وهذا كوموند بالبنوماتيك يعني ولا هيدروليك، يعني هذا خصك تعطيه البريسيون بالحراره يزيد، هذا نورمالمون خصك تدفعو مانيوالمون، هذا خاصو غير الضو. دونك اسهل واحد هنايا هو ديال الضو، حيتاش هذا مانيوالمون ما كاينش شي واحد يعني غادي ياكسيدي للروبو يعني يمشي للروبو باش يبرك عليه يخدم. هذا بنوماتيك ما صحش لينا حيتاش خاصو عاوتاني حتى هو واحد السيركوي كوموند ديالو اللي يتحكم فيه غير باش يبقى يدوز. دونك سيمبر احسن حاجه هي لابوبين ديجا عندنا الضو، عندنا لي باتري، غير اون فوا نعطيو الضو صافي هذا يتكوموندا. دونك لي ديستريبيوتور النيميرو ديالو هو 2. شنو الديزينياسيون ديالو؟ خصنا نشوفو شحال من اوريفيس كاين، 1 2 وشحال كاين بوزيسيون 2 لي بوزيسيون. دونك distributeur 2/2 avec commande électrique. Bien sûr, la commande électrique c'est une bobine. Donc ندوزو للكاسيون اللي من بعد. قال compléter le schéma de puissance du circuit hydraulique en mettant en place le distributeur convenable dans les deux cas de fonctionnement. Donc le cas de fonctionnement, cas de circulation de l'huile de R2 vers R1. يعني الزيت كيمشي من R2 وكيمشي ل R1. دونك خصنا نورمالمون الزيت تمشي هكذا. شكون اللي غادي يسمح لنا بان الزيت تمشي هكا؟ الديستريبيوتور خصو يكون في البوزيسيون يعني باسون، هي فوالا هو الديستريبيوتور الي باسون. دونك كاع داك الزيت اللي كيجي من R2 طق كيدوز من الفلتر كيمشي كيلقى الديستريبيوتور يعني في هاد البوزيسيون هادي، دونك كيدوز وكيعمر R1. دابا البوزيسيون الاخرى
cas de circulation de l'huile de R1 vers R2. يعني أن الزيت خصها تجي من R1 وتمشي ل R2. نورمالمون مخصهاش تمشي من هنا، راه خصها تمشي اترافيغ لا بومب، يعني نجرو يعني الزيت من لا بومب من R1 عاد نصيفطو هذيك الساعة ل R2، مخصهاش تجي من هنايا. دونك يعني حتى إلا مثلا بغا يجي الزيت من هنايا كيلقى هاد البوزيسيون هادي مسدودة، دونك داك الزيت فاطمة يعني كيمشي هنايا ويمشي يعمر ال R2 راه كيسدو عليه هنايا باش كاع داك الزيت يمشي اترافيغ لا بومب هوت بريسيون. دونك هكذا غنكونو مثلنا ليطا ديال لي ديستريبيوتور في لي دو كا دو فونكسيونمون. ندوزو الكيسيون اللي من بعد. قالك le volume VH de l'huile qui circule entre les réservoirs R1 et R2 dans les deux sens est estimé à VH 700 cm3. Le débit de la pompe est QP qui s'appelle 0,35 litres minute. La puissance absorbée par le groupe hydraulique dans le cas où c'est la pompe qui fonctionne est PA 72 watts. Donc il a la pompe هي اللي كتعطي البريسيون باش الزيت تمشي من R1 ل R2. في هذه الحالة كيكون la puissance 72 watts. Dans le cas où c'est l'électrovent qui fonctionne, la puissance absorbée par le groupe hydraulique devient PA3' qui s'éloigne 17 watts. Donc on se place dans ces conditions pour répondre aux questions suivantes. Je nous mets la question 27. Calculer la durée de TP en secondes nécessaire pour déplacer le volume VH des réservoirs R1 vers les réservoirs R2. Donc عندنا هكا الدوكيمون الريسورس خصنا نحسبو تي بي اون سكوند باش يحولنا في اش من R1 ل R2. دونك حنا عندنا بار ديفينيسيون يعني لو ديبي كيساوي لو فوليوم على لو طون. دونك لو فوليوم يعني شنو هي اصلا الوحده ديال الديبي؟ هي المتر كوب بار سكوند، دونك هي الفوليوم بار واحد لونيتي دو طون. دونك في اش هي عندنا بالنسبه حنايا كنحتاجو تي بي، دونك غادي نجيبو تي بي لهنايا وعندنا كيو بي ها هو عطاوهالنا. دونك غير باش يدوخونا راه عاطينا هذا بسنتيمتر كيوب وهذا عاطينا بالليتر. نورمالمون خاص ترد بالك، دونك باش تحول من سنتيمتر كيوب للمتر كيوب خاصك تضرب في 10 أس ناقص 6، ولتحت باش تحول من الليتر للمتر كيوب خاصك تضرب غير في 10 أس ناقص 6، وبيان سور غادي تضرب 60 بالحرا يجيك تي بي اون مينوت. دونك يعني نورمالمون قسمنا على 60 حيت علاش باردون قسمنا على 60 حيتاش الديبي عندنا لتر بار مينوت، يعني باش نلقاو هاد لو شيفر هذا بالسكوند حنا قسمنا على 60 هنايا. دونك تي بي عطانا 120 سكوند. Question 28. On déduit l'énergie électrique AM3 en watts consommée par le groupe hydraulique dans ce cas. Donc في هذا لو كا هادي شحال l'énergie électrique؟ شنو قلنا l'énergie مع la puissance هي le M3 كيساوي PA3 fois le temps. دونك ها هي عندنا PA3 هي هادي، le temps هي اللي حسبناه، دونك نابليكيو ديريكتومون M3 تقال PA3 فوا تي بي. دونك 72 فوا 120 سكوند على 3600. ديما حضي راسك من لي زونيتي، دونك ضروري بويسكو دابا طالب منك M3 واتور، ماشي قالك غير يحسب M3 وصافي. دونك باش خاصك تحول داك لو طون تي بي للسوايع. دونك M3 جاتنا 2,4 واتور. عاوتاني نفس لي دوني قالك sachant que la durée de circulation de l'huile dans un sens ou dans l'autre est la même. Calculer l'énergie électrique M3' en watts consommée par le groupe hydraulique dans le cas où c'est l'électrovent qui fonctionne. يعني إلا خدمنا بهاد لا بويسونس الصغيرة ها هي PA3 نورمالمون إلا كان خدام لا بومب هي اللي كتبومبي وكذا كتكون كنكونسوميو لينيرجي بزاف. بار كونطر الا كانت غير الكتروفان اللي كان اكسيتيوها وكتطلع لنا يعني كدوز لنا الزيت من R2 ل R1 هنا ما كناكلوش بزاف. دونك دابا قال لك حسب لنا الا ما كايناش بزاف. دونك الا ما كاينش بزاف M3 غيكون كيساوي PA3' فوا تي بي. دونك
هي 17 فوا 120 3600 وديما اتونسيون لي زونيتي. دونك ام 3 بريم كيساوي 0.57 واط. داكوغ حنا غاديين كنحسبو كل بويسونس بوحدها. كالكولي الوغ قالك لينيرجي الكتريك توتال او ام تي كلشي en water consommé par le robot pendant un cycle de fonctionnement. قالك on prend EM1 égale 0,01 et water et EM3 plus EM4 كتساوي 3 water. دونك هادو ديجا عطينا ما خصناش نبداو راسنا. شنو هي الانرجي توتال؟ هي بيان سور لا سوم ديال هادو كاملين، اي حاجه كتخسر راه هي الانرجي توتال. دونك عندنا الكونسوماسيون ديال ام1 هادي مازال ما حسبناهاش. كونسوماسيون ديال ام2 هي 0.05 حسبناها. كونسوماسيون دو جروب هيدروليك لا بومب هادي هي عطاوها لنا ها هما. دونك غادي نستعملو هادشي هذا اللي قلنا وغادي نجمعو هاد الخمسه ديال لي غروندور وهما اللي غادي يعطيونا الانرجي يعني الكتريك توتال. من بعد قالك on déduire le nombre de cycles NP que peut réaliser le robot avec son énergie embarquée. هذا هو الدوكيمون ريبونس. دونك البيلون énergétique إلا بغيتي تشوفها في الدوكيمون ressources. Donc l'énergie embarquée sur le robot est obtenue grâce à un ensemble de cellules de batterie ayant au total une énergie de WB qui s'établit 4056 Wh délivrée sous une tension UP qui s'établit 24 volts. Donc ها هو عطانا la puissance totale وعندنا حنايا ماشي la puissance l'énergie totale ديال كاع لي بيرت اللي يقدروا يكونوا وعندنا الوقت. دونك ديريكتومون نقدروا نحسبوا. دونك قلنا بان ان بي كيساوي دبليو بي على او ام تي. دونك علاش قسمنا على او ام تي؟ حيتاش هذيك او ام تي راه هي الانرجي اللي يستهلكها في سيكل واحد. دونك ساشون كو هو يقدر يخزن دبليو بي اللي كتساوي 4056 واط وانت جايب ليه 6.70. دونك الان بي غتكون 4056 على 6.98. دونك لو نومبر دو سيكل هو 581 سيكل اللي يقدر ياسيريه بهاد الشارجمون اللي داير هنا. اخر سؤال قالك le critère de l'autonomie énergétique du cahier de charge du document ressource 2 est-il respecté? وقالك justifie. دونك هكا عندنا السؤال فين هو لو شوا. هاهي هنايا الاف تي ان لو نومبر دو سيكل 500 سيكل. دونك لو cahier de charge CDCF exige 500 سيكل. Alors le nombre de cycles اللي حسبنا حنايا 581 qui est supérieur de 500 cycles. Donc نقدروا نقولوا ainsi le critère de l'autonomie énergétique est bien respecté. Voilà. احنا سالينا دابا. بسلامتكم et bon courage. Et merci pour votre attention.